بوغنجة بعتها مخي تشرجة علي الرفمك علي الرفمك علي الرفمك علي الرفمك. صباح الانوار، تحيه كبيره لكم وين ما كنتم، مرحبا بكل واحد اختار باش يرافقنا في حلقه جديده ورحله اخرى. هذه رفماق 3 12 جانفي 2021 ساعتين ونص نترافقوا فيهم من توا ل 9 ونص نتاع الصباح، نحكيو فيهم على جديد العالم وتونس في ال 24 ساعه الاخيره، والبدايه كالعاده بالكورونا. اعلى حصيله يوميه منذ بدايه الجائحه تم تسجيلها في تونس بعد تسجيل 3074 اصابه جديده بالفيروس بتاريخ 10 جانفي، وهكا يصير اجمالي الاصابات في تونس 162350 حاله مكتشفه. ربي يشفي الجميع. امين عام الاتحاد العام التونسي للشغل نور الدين التبوبي يوجه نداء عاجل لرئيس الحكومه واللجنه العلميه، يقول فيه الاقتصاد يعوض، الدراسه تعوض، حياه البشر لا تعوض، وانا في حاله رعب بسبب ما وصلني من معطيات حول الوضع الوبائي. كتلة الدستوري الحر تنطلق مرة أخرى في إعداد عريضة جديدة لسحب الثقة من راشد الغنوشي وعزله من رئاسة مجلس نواب الشعب. النائب ياسين العياري يدعو إلى العزل التام للكتل الشعبوية الفاشية العنيفة بالبرلمان، ويدعو رئيس المجلس إلى عدم التستر على مرتكبي العنف حتى تغريبة تصير في حفوز تلاميذ يضطروا للبقاء خارج المبيت في العراء وسبب إضراب القيمين والقيمين العامين. تفاصيل أخرى أخبار أخرى تستنى فيكم تباعا طيلة الساعتين ونص. نسلموا عليكم ونرحبوا بكل الناس اللي تحقد بينا. رفمك في حلقة جديدة كما قلت 3 12 جانفي 2021. شهر نهاركم زين الناس الكل، لفوا على رواحكم، لبسوا مليح، الدنيا باردة برشا لبرا، وصباح الأنوار لأرمادة نجوم الرفماك يقودها كالعادة لو جران المايسترو والكابيتان وقيدوم هذا الفريق شاهد على العصر بن سمونسر بن سعيد. صباح النور يا حاج يا معلم، ورينا عاد ربي فضلكم، ربي فضلك يا راف على المقدمة الجميلة الطيبة اللي تهزلي من المورال نتاعي وتزيدني في عمري. علق ليلة 10 سنين يا ربي، تقبل مني هذا الدعاء. أنا دعاء نحب نقول اللي تزيدني 10 سنين، نحب نقول لك هذا يا رب دعاء يحمينا، خبر يا رب يحمينا، يا رب يحمي بلادنا، يا رب يحمي أولادنا، يا رب يحمي عائلاتنا، احمي الاصدقاء، احمينا يا علاش بربي كي نخرج يا ما نحبش نقول الكلام هذا، بربي كي تخرج جملة مفيدة يا ولادي. احترموا اللي قاعدين يقولوا فين جماعة البلوزة البيضاء، احترموا اللي فيه خطر، لكن لازمنا نصمدوا، وقدرة الإله الوباء هذا تو ربي يهزوا علينا وربي يبقى علينا وعليكم الستر إلى يوم الستر. امين امين يا ربي. كما قلت اعلى حصيله يوميه منذ بدايه الجائحه، تسجيل 3074 اصابه. بعض المناطق وبعض البلايص اللي صار فيهم التحليل رجعنا منهم بارقام مفزعه. المنزل السادس اللي سيسكر البارح 41 حاله على 69 تحليل، نحكيو تقريبا على اكثر من 70% ولا 75% من الحالات الايجابيه. ربي بقي ستر على تونس. نجم الحوار التونسي لو جران المايسترو المبدع الممثل الاعلامي زياد المكي. صباح النور، يرحب بوك يا رفيق، نرحب بيك ونرحب بالناس الكل. نحب نقول لك يا رفيق كلامنا البارح على اسرائيل وعلى الفاكسان، كي قلنا وجهنا الرساله قلنا خليها عندك، ما تصورش قداش تليفونات اللي جاوني يشكروا فيا وفيك يا رفيق. نحب نقول لهم راهو انا ورفيق معناتها مع القضيه الفلسطينيه ما فماش لعب. بالله كان درا باش يعملوا اسرائيل نحن عمرنا لا نطيحوا اخشمنا، ما نرضخوش عكس الحمريتي اللي جاي توا رفيق اللي راضخ الكيان الصهيوني. ان توكا ربي بقى علينا الستر، وان شاء الله نعديو ساعتين ونص ضحك وتفرهيد، ننساو شويه الكورونا. امين. نحكيو في الكورونا، نحكيو في بقيه الاخبار، ونحاولوا نضحكوا في وسط الاخبار اللي مش ولا بد اللي تجينا يوميا. للاسف في تونس سندريلا العرب اوبرا البحر الابيض المتوسط وميمة العياري. صباح النور يا بابا يا بابا. صباح النور، صباح الورد والفل والياسمين، ان شاء الله نهاركم زين، ان شاء الله نهاركم مبروك. انا مني باش نحكي لا على كورونا لا شيء، نحب نقول لكم ان شاء الله نهاركم يتعدى محلاه. اليوم طقس شتوي بامتياز، دونك لفوا على رواحكم وكلوا اللبلابي، سورتو تعرفوا وين تاكلوا اللبلابي عاد ما غير نوصيكم. هو بالصاله ماهيش خالصه رفيق، مازالت كمبيانات. نمشيو الراجل وميمة كلوا اللبلابي. وين زيد؟ باب سويقه، ريستورون باب سويقه في الليل. محلاه سهل برشا زيد. حاسين ان شاء الله نهاركم مبروك الناس الكل، ان شاء الله تعديوا معنا ساعتين ونص مزيانين. امين يا ربي. ان شاء الله ساعتين ونص مزيانين. نجم قناه التاسعه كان هذا البارح انيق ولا شيخ برشا ناقه ولات عنده في البلاتو غادي. حب تسويقه كبيره على المتالق ناصر البدوي. صباح النور. اهلا بيك يا رفيق، ان شاء الله نهار زين، نهاركم مبروك، نهاركم اسعد الايام.
والله صحيح الحمد لله ربي ما تعرف الحمد لله يعني الحمد لله لا الحمد لله على نعمة ربي كلها نعمة من عند الله هذيك كله نعمة واحد يبدأ في مستوى المتفرجين وانت تقول الكلام هذا انا نفرح ونعتز وان شاء الله اللي يتابعوا فينا الكل كانوا حصه كانت ان شاء الله مزيانه البارحه برا ما عندنا حصه مزيانه برشا شدينا برشا الناس وسيرتو الكلاش صار بيني وبين منصف خماغب ما حبش اخويا يتبعني نهار كل يتبع فيه ونتبع فيه وانا والله بعد ساعات ندخل في ثنايا اللي انا في غنى عنها ما نحبش ندخل فيها مش مدخلك هو على خاطر فاقد السيطره على روحك لا مش فاقد السيطره هو بعد ساعات يدخل في زناقي اللي يلزك بالسيف باش تقول حاجات اللي انا المفروض ما نقولهمش لكن قلتهم مانيش نادم عليهم ماكش نادم عليهم نصب دي نرجعوا على كلاشك البارح مع منصف خماخم رئيس النادي الرياضي الصفاقسي متألق يجي بحثنا لليوم الثاني على التوالي ياباني المواعيد ياباني الانضباط التصفيقة كبيرة عليه جينا بالمريول الأحمر خلينا نكمل هذيك هذه خيرتها محضر رد باللي أنا طالع في الكهرباء الأحمر بالبول بلوزون بالأحمر متألق أنيق بوغوس برهان مسيس صباح النور شكرا لك وصلت الفكره برهان نمشيو ياباني بالضبط كالشهريه نجي في الوقت هي تجي في الوقت انا نجي في الوقت بالضبط هذا هو وكانه يزرق معناها هكا يحكي معنا بكتافه شويه ما هو ماك تعرف عندنا جانفي تجيه الفوبيا بتاع الثوره يدخل بعض ودوك ما ناخذوش عليه هذوما مش ولا بد ديما البريود سيد برهان باخي سي رفيق نتفائلوا شويه ديما فما موجات ايجابيه الاخبار اللي لقيناه ما نعرفش هو الاخبار اللي يضحك ولا موجات ايجابيه برا ناخذوا موجات ايجابيه انه وزاره الصحه تطمن في توانسه انه الصنف الثاني بتاع الكورونا ولا منظرها الثاني راهو ما عندناش في تونس تاكد احنا نكتفيو فقط كان بالنوع الاولاني بتاع الكورونا اللي قاعد ضارب للاسف بالقوه اللي نعرفوها على الاقل ما زلنا ما عندناش الصنف الكورونا في شكل متحول الصنف الثالث ولكن الارقام تاع الصنف الثاني اللي عندنا ماهيش ولا بد نحكيو كما قلت على الارقام واعلى حصيله للاسف يتم تسجيلها البارح 3074 اصابه في تونس يرجع معنا بعد راحه بعد غياب نجم النجوم المتالق على الدوام بوغوس الرفماق والتاسعه التصفيقه بربي القطوس مراد زغيدي صباح النور صباح الخير وتعرفوا انا قلت جيت لابس هكا من بعد خممت قلت توا رفيقي يقول هذا متاثر سيب بالبلاتون تاع هذه اخرتها لكحل على لكحل اما راهو ناكد لك ماهوش بحكم خلطتي اليوميه بلطفي العماري وانما لاختيار معناها لوك وكها بربي توا اخبار الطرقات تجي من بعد ولكن فريمون ردوا بالكم ريتوا ممكن الناس اللي جايه مش شرقيه الكاميون اللي على اليمين صار حادث اليوم دونك في خرجة الشرقية واللي ماشي لتونس والا ماشي لمرسى ولا ماشي للاك ردوا بالكم برشا سورتو بالمطر دونك واحدة لا لانه بالحق معناها تخوف الكاميون سومي رومارك الحمد لله جاء على اليمين شويه دونك الناس تردوا بالها هذه اول حاجه نقولوها لانه مهمتنا انه اون اكومباني الناس في الصباح ويسمعونا وهم عديدين ويبعثوا لنا اسبوعيا شهاداتهم عن الناس اللي تقعد في الكرهبه كيف البرنامج باش يكملوا يسمعوا العرك نتاعنا وكل من ناحيه يبعثونا نرجع بعد شويه على شنو بعثونا مراد الصغير حاجه تخصك انت نحكيو فيها بعد شويه في الكونساي 17 دقيقه مرحبا بالناس الكل صباحكم نور ان شاء الله نهاركم زين ربي يحل في وجوهكم ويعطيكم ما تتمناو تو سويت النشره هذه ليكم انتم اللي خرجتوا شديتوا الكياس انتم اللي في كراهبكم هذه لانفو ترافيك IFM Info Trafic. صباح الخير ومرحبا بكم. دونك كيما كان قال لكم مراد فما ضغط كبير جوستومون خاطر للاسف فماش اكسيدون واحد فما 3 اكسيدونات اليوم الصباح خايبين. دونك نبداو على جي بي 8 عندنا نيفو النحلي اللي جاي من بنزرت في اتجاه تونس تعطيل كبير برشا دونك صار اكسيدون غاديكا. كيف زاد نيفو ليشانجور نتاع حي الخضراء الاكسيدون اللي حكى عليه هذا يا مراد نيفو الجي بي 8 وعلى الغوتيكس نيفو الكومبوس في اتجاه المطار. دونك ردوا بالكم وسيسوا رواحكم فما برشا تعطيل والكيس يزلق شويه دونك شتي صبت شويه سيسوا رواحكم. سينو زاد كالعاده يبدا الضغط على دخل تونس الجنوبيه نيفو لوتوغوت من حي النور حتى للكباريه وعلى الجي بي 7 نيفو دندير. عندنا زاد بلاغ من تونيزي اوتوغوت بالنسبه للبارتي نتاع الاوتوغوت ما بين مساكن وصفاقس باش يتم غلق محاول البرجين لمده 10 ايام ابارتيغ من اليوم الصباح. دونك العباد اللي جايين من تونس ماشيين المستير ينجموا يخرجوا على ليشانجور نتاع
متاع مساكن، واللي جاي من تونس وماشيين للمهديه يخرجوا على كركر، واللي من المهديه اللي ماشيين لصفاقس ينجموا كيف زاده يخرجوا على ليشانجور نتاع كركر. وبالنسبه للي ماشيين من المهديه لتونس يتعداو على ليشانجور نتاع البرجين بصفه عاديه. دونك لي ترافو هذوما باش يقعدوا 10 ايام، دونك ردوا بالكم وسيسوا رواحكم في الكياس. سينون بون بالنسبه لتوا الحركه مازالت عاديه في باقي الجهات والولايات، ما فماش تعطيل كبير. نشكروا كل اللي يتفاعلوا معنا على الويز وعلى الجروب فيسبوك يا فما فو ترافيك. كان فما اخبار يهم الطريق كلمونا على 58 550 711. سيسوا رواحكم وطريق سلامه الناس الكل. طريق السلامة للجميع من توا حتى لتسعة ونص. تسمعوا ريف ماك، نرجعوا لكم بعد الفاصل. أنا مريم. البارح في نهار من نهارات خذيت الباك وانا مانيش عارفة شنو يستنى فيا ولا منين نبدأ مستقبلي. اليوم أنا تخرجت من أكبر الجامعات في فرنسا وحققت حلمة كانت تنجم تكون صعيبة ولا حتى مستحيلة. Edu France réalise votre rêve. IFM سبور بلوس كل يوم على IFM أحلى راديو. واخيرا عادت البطوله بين اخ ورد. المقابله انتهت 2-2 بين الجامعه والوزاره وزاره الصحه، وجات الدمه الكبيره من رئاسه الحكومه. حس القرارات اللي خذوها الحكومه نتاع دز تخطف ما عندها حتى سونس وما عندها حتى لوجيك. تفرج فيه طرح طلعت التلفزه الفوقانيه قلت ماشي التلفزه اللوطه خايبه طلعت كذا اللي يقول لي لعبه المستير 3-5-2 والوصفاقس راني نتعارك معاهم. مازالوا كي لعبوا 30 دقيقه ولينا نحكموا يا هل ترى ينجموا يعطيو في الشامبيونز ليغ ولا مش معقول. تبدا في الاوتورود تجري في لك 110 احنا ولينا نعملوا 110 بالتوالي مش نوخروا بالشويه ومن غير تروفيزور معناها فتق الدنيا. تروفيزور لا ستوب لا فروج لا حتى شيء. نحب نعرف شكون دلس ويقع التشهير به. سبور بلوس مع أيمن زروق، سمير السليمي، حسام الحاج علي والكابتن خالد حسني. IFM أحلى راديو. حب تحقق حلمتك كيما مريم وتمشي تقرا في أحسن الجامعات في فرنسا؟ فيش تستنى؟ خذ رونديفو على www.rdv.edufrance.tn باش لان دو نو كونسيي يكلمك ويعطيك كل المعلومات. Edu France ترافقك في الأورينتاسيون، لوجمون وحتى دوسية فيزا متاعك. راف ماج البرنامج الصباحي رقم 1 في تونس. البداية كالعادة باللي مومون فورم تاع حلقة البارح تو تسويت الكونسية. IFM زابينغ. بونجور أي جماعة، باش نعطيكم البروغرام نهار 14 جانفي. والله يا الراف محلاها الثورة، ربي بقى علينا الستر. عطيتي سكوب نهار الخميس. نهار الخميس حلقة مباشرة إن شاء الله من سيدي بوزيد. إن شاء الله يا راف والله نطلعوا ونشنعوا الجو ونعملوا حفلة. احنا باش بلاتو سبيسيال في كل فندق الخاص غادي كذا، وبرهام باش يعمل ميكرو تروتوار في الشارع. اي حلوة الفكرة. لا هكا كثرتوا، لا تحبوا تقضيوا على برهان وعلى مستقبله. التحويل الوزاري الكل يدور بين بيت راشد غنوشي في شعتي الادريس كيلكو بار ومكتبه داخل مجلس النواب. تعرف سامي عبو ذلك جيدا. هاني نحرجكم الناس كل اللي ناويين من داخل التيار من داخل عائلتي ان يمشيوا في الاتجاه هذاك. هاني عامله اضراب جوع. كان باش يعطي الادريسه، يعرف الادريسه زين. وكانوا بطبيعه الحال يا راف حب يعطي الادريسه وحب يبث البلبله. سونيا لحد اللي فات وين هزتنا يا اخي؟ ما انا غاديك مشينا قبلنا. انا نوريك وهذا استشارته ويمشي وانا ما يعيطوليش. ما نحبش نقول لك والغلبه وين يلبس جبه يدخل دار الشيخ والشاشيه وسونيا نقاب. سونيا نقاب شهادتهم فرقه امنيه والحاج عيسويه. توا كان ما صارتش ثورة، كيفاش باش تكون الأمور؟ وين احنا باش نكونوا؟ كيما اليوم يا راف 11 جانفي فما عباد شكون يطلعوا في الجزيرة ويكذبوا في الكرتوش. 12 مش مشكل 24 ساعة تفصلنا يا راف. الحمد والشكر لله. شو الحمد لله الشعب التونسي ثار ولا كنت راك قعدت توا تخدم في السنتر دابير والحاشفي بالمكشوف والامور هي ورانا ما عرفناش بعضنا وكل. ولكن انت ما زلت المانع في سيد الريم. صحيت المانع في سيد الريم وراني مازلت الدور الابله اللي عملها ونصلح في السشوارات.
برهان يا برهان، عندك نقشات لا تجي لا على البال ولا على الخاطر. مرت الناصر اطول منك. لا مش صحيح. لا والمشكله ديما العقليه هذه مش صحيح. يلزمها اطول هو يبدا وفي الآخر ما يهمنش. تحب الحلالي وتخليه لا للاستهزاء بالسلطات التونسيه. اي يا برهان، رفيق عنده اسم السيد ونمروه. المعلومه نسوقها بكل احتراز. صديقنا محامي وصديق سونيا الدهماني يقول اللي عندنا فرع فايزر في تونس. عندنا فرع فايزر في تونس. مبروك يا فندم. منا للعين. خويا دونك نحن لا نحتاج باش نعرف ابنة المدير شكلها. جيبوها. لا اما الفرع كاري لوكال فارغ. هذه عندنا بداية فرع الانتصار على اسرائيل يا الراجل. احنا اول عام باش ندققوا اسرائيل ضحكوا علينا. عندنا اللوكال موجود. فاتورة الضوء خالصة وفاتورة الماء خالصة. تو باش ندخلوا مازال ما في حتى موظف. بالحق تو يجيوا الموظفين برحمة ربي يا اخي. من احنا فما ربي اقوى، فما العدالة. شكون قال 23 سنة باش يتيح؟ وصلوا بهم لهبال. 23 سنة من الجبروت. برهان كان يحوس بسكينة في الافنيو يضرب في العباد، يضرب في المعارضين. روح كان يحوس على جمل. روح اوزر كتفك 80 غرزة. برهان واو جاي نهار ولا يخدم عندك. عرضت وشاهدت الموقف. ايش قلت لي وريني الجريده بدا يرقد. روح ورغم هذا شو مكبر قلبي عفيت عليه. الحمد لله خالص ياخر ملي. مع المصالح. الحمد لله. هكا هو زابينغ حلقة البارح وباستنوني غدوة في زابينغ حلقة اليوم. IFM زابينغ. يلا ترتيحة بالموسيقى ونرجعوا لكم بعد شوية في البلاتو. بعد شوية موعدكم يكون مع الكونسي. أغنية اختارتها السندريلا تغنيها إليس وتقول فيها برشا بوزيتيف فايبس. نسمعوا الموسيقى يا إليس. نرجعوا لكم بعد شوية للرف معك. ونسافر حتى بعيد. اليوم 7 متاع الصباح تبداو نهاركم مع الرف ماج، البرنامج الصباحي الأول في تونس مع رفيق بوشناق وبقية الفريق. 9:30 تجيكم وجيهة الجندوبي في المدام وجيهة. 2:30 فيهم برشا ضحك وبرشا دمار حتى لنص النهار. زينب تحكي لنا أصل الحكاية والتفاؤل والأمل مع مدام ليلي، وآخر أخبار الميديا في تونس والعالم مع شيهان، ودورة في المرشي ومدام عليا تعطينا حكاية زمان. هذا الكل وأكثر مع المدام وجيهة. نص النهار موعدكم مع برنامج في 90 دقيقة، الأخبار والنقاشات والتحاليل والضيوف اللي تحبوا تسمعوهم مع خلود المبروك، سفيان بن حميدة، طارق الكحلاوي وشكيب الدرويش. مدي 1.5 ساعة انت الصحافي والكل مليك في مع الناس مع زينب المالكي. اطلبونا على 58 550 707 واعطيونا أخبار جهتكم. محمد السياري للموسم الرابع على التوالي في نهج تريبونال مدي 2 ساعة يحكي لنا على القضايا اللي هزت الرأي العام في تونس والعالم. ما 3-4 3000 سنة حضارة مع الدكتور محمد حسين فنتر. برنامج ألو IFM يواصل للموسم الثاني على التوالي في الاختصاص الطبي، استشارات ونصايح طبية مجانية مع هاجر الحناشي معها طبيب كل يوم من الاثنين للجمعة. يكفيكم باش تطلبونا على 31 380 ألف. 4 متاع العشية برنامج الدوامة وحوارات الإثارة والتشويق في ساعة يوميا من الاثنين للجمعة مع محمد الخميسي. 5 متاع العشية غاسين كاري يونسوكم في المرواح من القراية والخدمة. سامي بن نور وبقية الفريق، جميلة الشيحي، عبد الستار عمامو، أنس بن مالك، سوسن معالج، إبراهيم الطيف، الشادي العرفاوي، فرح بن رجب وغازي العيادي. بعدها نحكي وسبور مع أيمن زروق، سمير السليمي، حسام الحاج علي والكابتن خالد حسني في سبور بلوس. 8 متاع الليل تسمعوا اللي صار نهار كامل في ساعة مع حاتم بالحاج في مع حاتم. شارك معنا في كلام في الليل، عبر واعطينا رايك على 58 550 706 في المواضيع اللي تقترحها فرح بن عمارة كل ليلة من الاثنين للجمعة. IFM أحلى راديو. IFM أحلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا وآراء لي كرونيكور المختلفة، الأخبار في وقتها والسبور والثقافة وقضايا الرأي العام بستيل IFM، وكل ما يخص تونس والعالم. IFM أحلى راديو. اليوم
7 متاع الصباح تبداو نهاركم مع الرف ماج، البرنامج الصباحي الأول في تونس مع رفيق بوشناق وبقية الفريق. 9:30 يسعد خالتنا للسبعة و28 دقيقة. نهاركم زين الناس الكل، تحية لكم وين ما كنتوا، مرحبا بكم في رف ماج 3 جانفي 2021. البداية كالعادة بالمجلس وتسويت الكونسي. رف ماج لو كونسي. يلا نبداو ولا بداية برئاسة الجمهورية واستقبال رئيس الجمهورية قيس سعيد البارح للنائبة سامية عبو اللي كنا حكينا عليها البارح واللي دخلت في إضراب جوع احتجاجا على موقف رئاسة البرلمان اللي حسب رأيها هي يرفض التنديد الواضح بالعنف اللي مارسته كتلة ائتلاف الكرامة. الكلام على عهدة سامية عبو. في اللقاء وعلى أثر اللقاء رئاسة الجمهورية كانت أصدرت بيان حكيت فيه على الوضع اللي تعيشه البلاد، حكيت على ما يحدث داخل المجلس، وحكيت أنه زاد تم التطرق داخل هذا اللقاء حول التحوير على التحوير الوزاري القريب. وأكد رئيس الجمهورية على ضرورة ألا تقتصر المشاورات على أطراف بعينها، علما أنه لم يتم إعلام رئيس الدولة بهذه الإجراءات وبهذا التحوير. البيان يقول وهو رمز وحدتها والتضامن لاستقلالها واستمراريتها والساهر على احترام الدستور بما يجري ترتيب له من تحوير وزاري. ذا لم يتم إعلام الرئيس برف ماجور الأعداد. فما شكون لهم قيس سعيد قالوا مش من دوره باش يقابل كل مرة نائب مغشش، انحياز ظاهر مع شكون اليوم قيس سعيد. فمن يقول لك لا من حقه الكلام أنه مش على علم بالتحوير الوزاري. هل يجب أن يكون على علم الرئيس رف ماجور الأعداد؟ نبدأ بك برهان 4 لقيس سعيد. علاش 4 يلا؟ والله البيان كأنه بيان حزبي، معناها رئاسة الجمهورية اليوم بالحكايات اللي هي اختيارات الرئيس يبدو معناها مصرة أنها تبوقع نفسها كطرف حزبي. اليوم فما قدام ائتلاف حكومي في حركة النهضة، في قلب تونس، في كتلة الإصلاح، في تحيا تونس، هذا الائتلاف الرسمي المعترف به، وراهم فما ائتلاف الكرامة معاهم تقريبا، والقدام المعارضة فيها التيار الديمقراطي، فيها حركة الشعب الكتلة الديمقراطية وحزب رئاسة الجمهورية. معناها هذه الصورة بتاع التموقعات وصورة الفرز. زاد أكدها بلاغ بتاع البارح. أولا السيدة سامية عبو قالت أنه رئيس استقبلني ليعبر لي على تضامن معايا، ونعرفوا اللي مجلس النواب مش هذه أول عركة موجودة في مجلس النواب باش نعبروا على التضامن مع السيدة سامية عبو دون غيرها، مع طبعا احتفاظنا بكل التنديد بالعنف الممارس على الناس الكل بما فيهم على كتلة السيدة سامية عبو وعلى السيدة سامية عبو تحديدا. ولكن هذا لا يعني واحنا نحلوا ما نقفوش على هذا الطابع المنحاز. ايش بيه اخي؟ هاي عبير موسي مورس عليه العنف ويتمارس عليها العنف، علاش ما استقبلهاش رئيس الجمهورية؟ هاو اطراف اخرى، هاو ائتلاف الكرامة يصيح ويعيط يقول لك العام كي النائب بتاعي ضربوه بسطور حد لا تعاطف معاه. هاو نحكيو على وصلت العباد تحكي وان شاء الله ايه والعفاسك العام في صفاقس يتعرض للعنف، وان شاء الله الكلام اللي يتقال اللي يطلع ماهوش صحيح. والبعض يقولوا انه الرئيس حتى في تعزية مبروك الخشناوي ما عزاش. يعني في وسط هالجو هذايا انه بعد تقريبا نصف يوم من اعلان السيده سامية عبو الدخول في ضرب جوع يجي الرئيس باش يستقبلها، وتحس حتى الرئيس حب يخدم بالاستقبال هذايا باش يبلغ موقف ايش بيكم ماكم تشتركوا فيها في تحوير وزاري، رغم قانونيا ودستوريا الناس الكل تعرف تحويل وزاري من صلاحيات السيد رئيس الحكومه، حتى على مستوى الايتيك السياسي والاخلاقيات السياسيه. بعد ما يتم هذا التحويل وقبل ما يتم الاعلان عليه يتم اعلام رئيس الجمهوريه، واحنا مازال سي با الكا توا، خاطر الناس الكل تعرف انه التحوير هذا مازال يتناقش. ثم الرئيس فجاه وقت اللي كان هو اول واحد ديما يفرز في الحكايات هذه ويقولوا اسمع تحدثوا مع زيد وما تحدثوش مع علان، توا ولا يحكي يقول يلزمكم تحكيوا مع فما عباد يلزمكم تحكيوا معاهم. ما فهمناش معناها العباد اللي يقصدهم رئيس الجمهوريه، لا اللي ما يلزمش نحكيوا معاهم الفاسدين المجرمين اللي ديما يحكي عليهم، او اللي يلزم يحكي معهم رئيس الحكومه. اعتقد انه رئيس الجمهوريه مره اخرى للاسف ونقولوها بكل لطف، الناس تتوقع منه حاجه اخرى، بعد عليه تشيمك تحويل وزاري تخليهم يعوموا بحرهم، انت ماك عملت اختياراتك انت وتحملت فيهم مسؤوليتك، حد لا ضربك على يدك وقال لك اختار السيد هشام مشيشي باش تتعارك معاه بعد درج ويلتوى ينيقب، توا شيء غامض. علاش اخترت هشام المشيشي؟
رغبه كل الاحزاب، وعلاش تعاركت معاه في درج. هذه مشكلتك انت ومسؤوليتك. ما يوقت الناس الكل باش تشارك في الحوار، برهان اتحاد غيره منظمات كذا، علاش رئيس الجمهوريه يتم استبعاد؟ مش حوار، هي تحوير وزاري. هي التحوير حتى التحوير الناس الكل تعطي في رايه والناس الكل تعطي في اسامي. يا رفيق وعطى اسامي، عطى شطر الحكومه الاولانيه، شطر الحكومه وهاك شفت الوضعيه وين وصلنا باش نعملوا تحوير بعد 3 أشهر، معناها سلسله من الاخطاء. رئيس الجمهوريه الحق بكل لطف خلي روحك الفوق. تي البلاد لاهيه توا بالعنف اللي في المجلس وجماعه تشكب على بعضها، هذه اطراف سياسيه قاعده تشكب على بعضها، الناس تداوخ على بعضها وتلهوث على بعضها وتعارك على بعضها. خليك الفوق، الشعب منكوب بالكورونا، الشعب يستنى في تلقيح، الشعب يستنى في حل. خليك رئيس جمهوريه الفوق، هذيك وقتك كل وقتك ركزوا على الحكايات هذه. ما ينفع التوانسه وما يهتم بهم التوانسه في بالهم مهتمين تو بالعرك بين الكتل على التحوير الوزاري، ولا مهتمين شكون عمل ضرب جوع على خاطر الاخر ما عملش بيان نتاع عنف وما عنف، العنف والعانف والمعنوف الكل والله لا مهتمين به. يا رئيس خليك الفوق، اجري لنا على التلقيح يهديك، راه من صلاحياتك. انا نسمع وزير الخارجيه اليوم معاملين على تلقيح عن طريق لقاء مع سفير روسيا في تونس، ولا حاجتك تجري على التلقيح تقابل ممثل منظمه الصحه العالميه اللي في تونس يعيش معنا، يضرب في اللبلابي ويضرب في التاي هذاك في حدود حاجه واحده ينجم يعملها، يهز تليفون يكلم جماعته والله اعلم يقول لهم بربي الدوله هذه تحب على التلقيح. طوروا الامور وسرعوا فعلوا الدبلوماسيه ومشيوا برا. ابعث مبعوث خاص لروسيا، ابعث مبعوث خاص لفرنسا، امشي للصين، ولا شي كدوريم تو يحرج في الدوله التونسيه قال هاو معايا مبعوث الشركه واذا كان فما حاجه صحوا. هاو قضايا رئيس الجمهوريه قالوا شاركتوني في شكون نحط وزير فلاحه ولا ما نحطوش وزير فلاحه. لا خاطر البلاد تغلي يا رفيق، البلاد تغلي ومشاكل العباد قاعده تموت راهي بالكورونا، رانا نعملوا في ارقام قياسيه كبيره واحنا لاهين في الفار. شوف فرنسا انت اليوم فما عركه في الساحه السياسيه الداخليه امام تحدي بتاع الكورونا توا بتاع الريق، شاركوا ما تشاركوش وهذاك يحسب وهذاك ما يحسبش. وشكون نتوقعوا منه الشيء هذا؟ الرئيس اللي لازم يكون مجمع. الرئيس راهو عمل شرعيه كذا لازم يكون فوق الشيء هذايا. واللي فشل في انه يكون المجمع للاسف بعد عام واكثر شويه من توليه الرئاسه. الاخبار مع سالم هلالي في اكسبريس. IFM إكسبريس. مرحبا. مدير المركز الوطني للتكوين وتطوير الكفاءات في وزارة التربية يأكد إمكانية تحويل بقية العام الدراسي السداسي. ممثل منظمة الصحة العالمية يأكد استعداد المنظمة للإسراع بتوفير لقاح الكورونا لتونس في أقرب الأجال. شفيق صرصار الرئيس السابق لهيئة الانتخابات يقول أنه المنظومة الانتخابية اللي تعملت من 2011 ما سمحتش بالاستقرار السياسي. قطر تعلن استعدادها للوساطة بهدف تسوية التوتر بين السعودية وتركيا. موعدنا يتجدد في أخبار 8. مازلتم مكملين مع الراف ماك. مازلنا مكملين معكم في الراف ماك، موصلين معكم بالكونسي. نعود بعد الفاصل. Tout.tn et Adcom Agency présente la 3e édition des Volants d'Or de Total Tunisie. Avec le soutien de IMS Affichage Outdoor, OneTech, ProSound, Showtime et Radio IFM. تحب تحسن الفرنسي متاعك ولا متاع صغارك؟ عليك بالانستيتو فرونسي، المركز المعترف به من وزارة التربية الفرنسية. السيسيون الجاية تبدا في جانفي وتنجم تجيب حذانا باش تقيد من توا. الانستيتو فرونسي موجودة في شارع باريس في تونس، ميتويل فيل، العمران، المرسى، مقرين، المروج، بيجا، نابل، حمامات، سوسة، صفاقس، قبلي، قابس ولا مدنين. الأكثر معلومات كونيكتي على الباج فيسبوك متاعنا انستيتو فرونسي دو تونيزي ولا ابعث ميل على allo-ift2021@gmail.com. في جيون بالبروموات ندلوكم وعلى القدرة الشرائية نطمنوكم. واليوم في جيون سوم التابل تي في اكسبيريا صوتي فاب يولي 249 دينار و900 اكاهو ومعاها 20 دينار في الكارت فيل، وهكا لا توفروا لا دينار الاثنين اما 97 دينار كاملين. جيون يدافع على القدرة الشرائية. جيون يمدللنا. نجموا تسمعوا راف ماج من كامل أنحاء العالم على IFM.tn. موصلين معكم في الكونسي. نحكيو على استقبال رئيس الجمهورية قيس سعيد البارح للنائب سامية عبو. الأعداد قاعدة تطيح في البلاتو، كل ما نحكيو تقريبا على قيس سعيد كان ياخذ 7 8 تحت المعدل، 4 برهان، 3 مراد الزغيدي. علاش 3 مراد رئيس الجمهورية؟ البارح اللي قلق في استقبال رئيس الجمهورية لسامية عبو هو كأنه جاب سامية عبو مثل أشخاص أخرين كشهود على أنه صارت حالة فراق ما بين قيس سعيد وهشام المشيشي رئيس الحكومة.
كان كوبل قرروا بعد سي كومبليكي ولات سيباري. توا قاعدين نحضروا في مرحله الطلاق ماهوش بين الاشخاص صارت قبل، ولكن الطلاق بين المؤسسات شيء لا يطمئن التوانسه بجميع اصنافهم. لو كان راو من 2011 من رئاسه المنصف المرزوق حتى قبله فؤاد المبزع، انا شخصيا عمري ما ريت بلاغ كيف ما البارح بلاغ رئاسه الجمهوريه اللي يتشكى. شو اللي قلقكم برشا في البلاغ انه يتشكى هذا؟ انه يتشكى من عد اولا اليوم التوانسه مش باش نزيد على اللي قالوا برهان، حاجتهم باش تكون يطمئنهم على مؤسسات الدوله، طمئنهم على مؤسسات الدوله. حتى كانك انت ما عادش فما امكانيه انك تخدم اليد في اليد مع رئيس الحكومه اللي انت اخترته. حتى لو كان الواقع انه كما قلت انا فما الطلاق، فانك للتوانسه يا سيد الرئيس احسب التوانسه كيما اولادك. انت البو هشام المشيشي الام قررتوا باش تطلقوا، لكن لمده معينه نعطيو صوره ايجابيه للاولاد ونقولوا لهم بون هذه فتره صعيبه خلي تتعدى الكورونا، من بعد تو نحكيو في الطلاق. سامحني انا هذه الصوره المجازيه اللي جات البالي، الاستعاره اللي جات البالي، لانه البارح الصوره لا هي مطمئنه للتوانسه، لا هي مطمئنه الاوساط الاعمال، لا هي مطمئنه للاطراف الخارجيه اللي اليوم تخدم مع تونس. رانا في حلبه دائمه في دورات نتاع التفاوض مع الفمي يوميا، حكاوا عليهم اكثر من مره. هذه صوره نعطيوها واختم. وينو الديوان السياسي، الديوان نتاع رئاسة الجمهورية؟ أنا الإحساس اللي عندي أنه الرئيس مش قاعد يخدم بفريق، يعطيه استراتيجية، يعطيه صورة، يقول له راهو كل خروج إعلامي أو سياسي بالنسبة ليك راك سيد رئيس تعمل في السياسة. ما هو الخط السياسي اليوم للرئيس قيس سعيد؟ يا رفيق غسالة برشا. توا أنت هوني أنت المسؤول على البرنامج هذا، عندك كرونيكورات فيهم شبهة فساد ديما نعاود، وعندك كرونيكورات ثابت عليهم الجعايل وكذا، وعندك كرونيكورات مختلف الاديان. هوني فما الملحد، فما البوذي، ولكن انت كيفاش تتعامل مع الكرونيكورات؟ تجمع بيناتنا كل واحد تخلي ما تجيش مع اكزومبل مع برهان ولا مع الشق البوذي ولا كذا. الرئيس لازم يتصرف كيف كان هكا، ياخذكش انت كان نغال مضطرين نبعثوكش للقصر. والله بالحق يا رئيس خذ رفايق عندك شهرين تو كوتشيك وما تعوضك فماش ما يجي وما تشد هنا ولا نشد للقصر. والله بالحق يا رفيق عوض ليه بالحق. تو اول مره برهان يتشنج، تو برهان مستانس ديما مع النظام، واي نظام ان شاء الله يبداش يقتل ان شاء الله بالملايين ديما معاه. اول مره برهان في حاله هستيريه وياكل في المدالينه والعرقي مش معقول. يحب على الفاكسان برهان. والله يحب على الفاكسان. نموتوا يا رفيق نورمالمون كل اسمع اتخذت وكل عصبيح. لا والله نلغيو كل شيء. خلافات تافهه راهي الحكايه هذه. على ما شاورونيش في التحوير اللي كذاش بيه. انا ما خلقني انه سياسيا يستقيم، ولكن في الظرف هذا لا يستقيم. لا هذا قلنا مش حتى في الظرف. انا يقلقني انه الرئيس موجود للتجميع، تجمع الناس الكل، العرك اللي في المجلس واللي في الحكومه كل، انت رموت تقضي عليه وتقعد الناس كل بالسيف. بك الشرعيه اللي عندك ب3 ملايين اللي يصوتوا لك، وش يهمك في مواقفك؟ انسى. انا ما نحبش برهان، اما نجيب نقعد برهان باش الامور تمشي شويه في المجلس، باش الامور تمشي شويه في الحكومه. انك تزيد تختار واحد على واحد يا رفيق، الصورة من سخريات الواحد. رئيس كبير تو مثلا برهان كي تقول لي انا مثلا ما نقعدش مع قلب تونس ومع نبيل القروي، ما ننساوش راه نبيل القروي هو اللي اعطاك شرعيه انك تختار الحكومه وقت اللي طيح حكومه الحبيب الجملي، وكان عارف وين ماشيه الامور. طيح حكومه الحبيب الجملي وعارف انه انت باش تولي وقتها تختار الحكومات، وقام بهذا الشيء بعيد على موقفك منه. يستحق قلب تونس حزبه انك تقعد معه وتحكي، ولكن قيس سعيد اختار ثنيه اخرى. نمشيو للامور الاهم كما قال برهان، والتصريح للامانه. صباح اليوم مش برشا اخبار باهيين الناس اللي تسمع فينا، ولكن وقت اللي يتكلم نور الدين التابوبي بالطريقه اللي تكلم بها البارح مهم أن نرجع نعلقوا عليه في البلاتو. نور الدين التابوبي أمين الاتحاد العام التونسي للشغل يتكلم تو سويت. نداء عاجل الى السيد رئيس الحكومه والى الهيئه الصحيه معناها العلميه اللي اليوم تتحمل مسؤوليتها التاريخيه، لان الاقتصاد يتعوض والقريه تتعوض وحياه الناس ما تتعوضش. احنا في وضع وبائي، وضع خطير وخطير جدا، وخاصه المؤسسات التربويه كارثيه رغم الوضع اللي هي الظروف اللي يخدموا فيها الاسره التربويه والتلامذه والكل. وضع خطير جدا، اكثر من ساحه فزاعه. كل المعطيات اللي وصلتني اليوم وصلتني هذا المساء خلتني في حاله رعب وحاله معناها وضع معناها صعب. ارواح الناس ما هيش لعبه بل كل شيء. باش يجي انا اليوم كاتب عام نتاع نقابه في جهه ولا كاتب عام جهه ولا كذا ياخذ قرار في قصه الدوله، انا يألمني هذا ما يساعدنيش. يلزم الدوله تبقى في مكانتها، ولكن الدوله كيف نلفتوا لها النظر نتاعها ولا ننقضوها من اجل المصلحه. ما نجموش نخلوا الوضع كما هذا.
نور الدين التبوبي يطلق صيحة فزع، يقول لنا في حالة رعب بسبب ما وصلني من معطيات حول الوضع الوبائي. الاقتصاد راهو يتعوض، الدراسة تتعوض، حياة البشر لا تعوض. لا يعقل يقول لك أن يتخذ كاتب عام نقابة القرار مكان الدولة. يأكد أن القرار اللي خذ كاتب عام النقابة هو صحيح والدولة لم تأخذ القرار الصحيح. كلام فيه برشا غش من نور الدين التبوبي، كلام فيه خلينا نقول انذار أخير للمسؤولين متاع الدولة وللحكومة في علاقة بما يحدث في تونس وحربنا ضد الكورونا. كلامه صحيح نور الدين التبوبي، فيه شوية تجني، فيه شوية ظلم، وهو العارف بكل الأمور وعارف بالهشاشة الاقتصادية متاع البلاد. كي تقول اليوم الاقتصاد يعوض اوكي، ولكن كان نمشيو في شهرين ثلاثة الإجراءات اللي نحكيو عليها الناس كله حجر صحي شامل وغيره وكذا، قداش من عائلة باش تموت اليوم. شفنا كي عملناه المرة الأخرى شنو اللي صار. الأعدادي نور الدين التبوبي والكلمة اللي قالها أمين عام الاتحاد العام التونسي للشغل ناصر يعطي 9 في دقيقة. يعطي 9 على خاطر تحس نور الدين التبوبي قاعد يتكلم بحرقه. وقت اللي اليوم يجي نقول لك رفيق ما فماش امور، فوقت اللي تولي تمس الانسان، تمس الصحه، تمس العائلات، تمس انه السلم والصحه نتاع العباد الكل، اليوم ما عادش فما حتى مقاييس. اليوم كما قال بكري برهان، وين الدوله قاعده تسعى باش تجيب. احنا جيراننا في الجزائر بداوا يلقحوا، في مغرب كيف في بلدان اخرى معناتها قاعدين يعملوا في التلقيح اللي باش تنجم نوعا ما تخفف الفيروس هذه اللي جاتنا. اليوم الدوله غايبه، وقت اللي تكون الدوله غايبه اليوم الاتحاد علاش قاعد يقوى. اليوم الاتحاد قاعد يقول للدوله رد بالك صحه التوانسه راهي مهمه. الاتحاد قاعد يجمع باش يعمل معناتها نقولوا احنا تنسيقيه كامله باش ينجم يلم الاحزاب في وضع كامل. هذا الكل معناتها ياكد انه اليوم الدوله راهي ضعيفه، ما فما حد شيء. الدوله ضعيفه في دقيقه برهان، كلامه صحيح، خذ بعين الاعتبار كل شيء ولا كلامه صحيح. وانا الى الان ما نعرفش علاش الدراسه ما زالت متواصله في المكاتب والمدارس. الحق رفيق، الحق رفيق يا اخي. شنية تو هذا كل هذه معناها الجمعتين هذوما ولا الشهر هذايا صافا تقدمنا في السنه الدراسيه، منعنا مشينا قرينا حتى الجانفي. تو عندك ذروه الواحد. اما راهو اذا كان ما تاخذش العبره من الشيء التيست اللي حصل البارح في ليسي منزاسيس، راهو بالصدفه 41 على 69 البارح في المنزاسيس تعداوا قالوا يا ترى خلينا نجربوا نتستيو الجماعه. يلقاو 41 مضروبين على ايش 70 تلميذ. وخليك ارقام اخرين برهان. في الشرقيه 95 على 309 مقبول، دار فضال 57 على 180. يا ودي هذه عينات عشوائيه وقيس على كل معاهد تونس. راهي كلام فارغ. نظام الفرق وكذا ولات بؤر، ولات مكان نتاع تجمع بؤر الاطار التربوي. على فكره شو اللي يمنع الدوله باش توقف القرايه به؟ شو اللي يمنع الدوله؟ ما فهمتش شنو القرار اللي يحبوا يا سيدي. اعطي جمعتين، ما قلناش وقف القرايه الى ما لا نهايه. اعطي جمعتين خلي تركح الامور ونفهموا تطور العدوى ونفهموا الامور وين ماشيه. هذا اجراء وحيد له باش يمس بالاقتصاد لا شيء، يخفف الحركه. ونعرفوا الناس كل كي تقف القرايه المشي والجي ينقص على الاقل نسبه 10-20%، واي نسبه نقصوا منها الاكتظاظ راهو في كل الحالات باش يربحوها في عدد العدوى والارواح. نور سندريلا بعد نجيك. انا كي سمعته حسيته صادق، حسيته يحكي من القلب، معناها حاسس وبحرقه كما قال ناصر. اما مش موافقته في كل شيء، موافقته انه المؤسسات التربويه تقف، التلامذه ما عادش يقراو يشدوا الدار، لكن مش موافقه على الحجر الصحي الشامل، انه البلاد تقف، انه الاقتصاد اوكي متفاهمين حياه الاشخاص اهم من الاقتصاد، لكن فما ناس حياتهم مربوطه بشهريهم، مربوطه بالشهريه وقوته اليومي، ما ينجمش يعيش من غير ما يدخل فلوس. هو ما دعاش البارح لحجر صحي شامل، ولكنه دعا لانه الاجراءات تكون اكثر صرامه، لانه الوضع كارثي. كلام نور الدين التبوبي. هو مرة أخرى في الأسبوعين هذوما نور الدين التبوبي يكون صوت العقل. صوت العقل للطبقة السياسية اللي يذكر وأنه أولوية الأولويات اليوم لا هي أنه الغنوشي يعيط عليا، لا هي أنه أنت تجمعية، لا أولوية الأولويات اليوم وأنه الدولة تستفيق وتعطي. نعاود نقول أنا تعطي على الأقل الصورة للمواطنين متاعها وأني مهتمة بهذه الجائحة. الاشكال حسب رايي يقعد في البرسبشن هذاك. علاش نور الدين التبوبي يقول كاتب العام يحكي مثلا على صفاقس، وقت اللي يجي كاتب العام اتحاد الجهه ويقول نبطلوا القرايه، ويجي يحكي مع الوالي، وتجي وزاره التربيه تقول لا ما نبطلوش القرايه، وكانه الاتحاد عنده معلومات لوزاره الصحه ما عندهاش. وهذا يرجعنا، مش معناها راهو الاتحاد الجهوي عنده الحق اكثر من الدوله، ولكن يرجعنا كذلك رفيق سياسيا الى صوره نتاع ضعف ووهن من
طرف الوزراء مدام ومن بن طرف خليل. وزير الصحه الحالي كذلك اللي ماهوش عاطي صوره وانه الميتريز لي دوسي. مدام بن خليل البارح عضو اللجنه العلميه كانت صرحت قالت لا ارى داعي لايقاف الدروس بالمدارس. ما تفهمش هو اللي ترى ارقام احنا تفجعنا. عدد الضحايا باش نعطيو عدد الضحايا باش نكون واضحين في ميدان التعليم ماتوا لحد التوا 31 شخص. يمكن اعتباره اذا كان ناخذ الامر ببرود وانه الحصيله ماهيش كبيره ياسر. هي ما العدوى قاعده تنتقل بسرعه كبيره والموجه الثانيه هذه اللي نحكيو فيها توا قاعد يتعدى برشا من الصغار اللي هما يحملوا الفيروس من غير دي سيمتوم يعديو فيه للكبار واللي بارون نتاعهم. هذا بشهاده اهل الاختصاص والعلم. كي تقول لي انا ما ضر ديما سؤالي الكونترانت والاكراهات الاقتصاديه ناخذها ياسر بعين الاعتبار لانه الناس جاعت ولا الناس ما عندهاش فلوس للامانه معناها فما ما عندوش كون دينار في البنكه ما ينجمش يسكر حتى نص ساعه. ولكن كما قال برهان علاش ما توقفش القراء يا سيدي؟ نمشي معاك ما هو اتعس القرارات اني بلونش الناس كل شو باش يبدل في البلاد؟ ما قريناش اليوم تونس كامله ما قرات شو باش يتبدل؟ ما باش يبدل حتى شيء. كل واحد شو ينقص له عام من حياته معناها دونك مش يبدل شيء. خلينا نمشي للاخبار. 31 في وسط الاطار التربوي والاطار المدرسي راهو مش شويه. في 11 شهر ما كمان شنو هذه عباد راهو اساتذه معلمين معرضين للموت وتلامذه معرضين للعدوى وكذا. هذه شنو ما تجيش راهو هذه 31 راهو. هذه الثاني معناها البارح نصاف من عليا تحكي عليهم ويعملوا في الدروس خصوصيه. ما تخيلش حجم الغضب كانت مستفزه البارح لاول مره تخطب. ثم ثانيا راهو باهي الا نسبه بتاع عباد قاعده رفيق. والله هو شيء يضحك. انا اول مره نحضر على مشهد في الراف ماغ الكرونيكورات الكل خايفين. ريت يا رفيق بالجبروت نتاعهم ومراد السفارات وهذاك 23 سنه مع بن علي. ريت الموت كيفاش الناصر يطلب في الحكام ويعملوا لهم ان شاء الله تسامحوني وراني ضرب لكم السماع ويطلب في الرؤساء اللي ضرهم ولا العباد اللي ضرهم. شكون الوحيد اللي ثابت؟ انا وياك خاطر نحن ربي معانا والاسلام نحن حاضرين للموت. اما كي ترى مراد كيفاش ياكل في الكاكاويه والحاج العرق هابط عليه واغزر برهان 3 بافاتات لابس 3 بافاتات وبوني. ريت الموت يا رفيق. الى اين المفر؟ انا ريت الموت يا رفيق بالجبروت نتاعهم والطاغوت نتاعهم اللي عملوه. اغزر الموت كلها ترعش. الحاج ما ينجمش يتكلم تو حتى ناخذ الحاج بعد الاخبار نسمع لنفوت رفيق. كي بدينا الكورونا بعد الاخبار نسمع لنفوت رفيق وبعد نجي. سامحني خاطر IFM Info Trafic. مرحبا بكم. دونك للاسف كما قلنا بكري صاروا 3 اكسيدونات كبار اليوم في الصباح وبرشا تعطيل خاصه على جي بي 8 نيفو النحلي من بنزرت في اتجاه تونس ومن بعد يتعاود تعطيل زاد على جي بي 8 ويبدا من نيفو حي النزهه يتواصل حتى البروتيل سورتي نتاع ايشانجور حي الخضراء. دونك بالنسبه للعباد اللي مازالوا ماهمش على الجي بي 8 واللي ماشيين للاك ولا للمرسى ننصحوكم تتعداو على طريق المطار باش ما تتعطلوش. الضغط كبير زايده برشا والحركه واقفه من رون خزنادار حتى للكومبوس في اتجاه المطار كيف دونك صار اكسيدون غاديكا نيفو الكومبوس دونك سيسوا رواحكم الناس الكل. الضغط زايده على الاكس 3 نيفو حدائق المنزه واحد في اتجاه الغوتيكس على دخلة تونس الجنوبيه تعطيل من الاوتوغوت من حي النور حتى للكباريه ويتعاود نيفو المنصف باي حتى نيفو قصر المؤتمرات. يبدا زاد الضغط على رون بوان بير القصعه ورون بوان سوق الكراهب شويه تعطيل زاد نيفو رادس فوري في اتجاه جبل الجلود وعلى الغوت 33 وشارع محمد علي في اتجاه قنطار طرادس كيف التعطيل على الجي بي 10 نيفو برج لوزير في اتجاه ريانا ومن الجهه الاخرى في التقاطع مع خالد بن الوليد في اتجاه طريق المرسى. على الغوت 23 زاد الضغط نيفو حي الرياض في اتجاه طريق المرسى وعلى جي بي 9 نيفو لاك في اتجاه السنتر فيل. بالنسبه لباقي الجهات والولايات ما فماش تعطيل كبير نذكروا الحركه عاديه. نشكروا كل اللي يتفاعلوا معنا على الويز وعلى الجروب فيسبوك انفو ترافيك. اللي عنده اخبار يهم طريق ينجم يكلمنا على 58 550 711 سيسوا رواحكم وطريق سلامة الناس الكل. كرونيكور من رفماك شدوا الرادار في بقعة معبية بالعباد ماهوش لابس البافات. واحد من المستمعين بعث لي الصورة المفاجأة انه في الشتاء مش لابس بافات ومش لابس بافات في علاقة بالكورونا في الشتاء لابس شورت يحوس. الصورة والكرونيكور تكتشفوهم بعد الفاصل. مرحبا بكم معكم ليلي نجيكم كل صباح مع 10 ترجين من الاثنين للجمعة تاخذ برشا تفائل برشا أمل برشا حب باش نعديو بها نهار على أحلى راديو IFM. البروتين الفيتامين والكالسيوم لازمين للتوازن الغذائي نتاع العائلة الكل ونلقاوهم في ياغورت ديليس. هذاك عليه ياغورتك كل يوم تعاون باش تحافظ على صحتك وصحة العزيز عليك. واليوم ياغورت ديليس يجيكم ببرومو 400 ملي كاهو.
ياغورت ديليس يعطيك الصحة. تحب تعمل أفار؟ برومو سبورت توفر لك التيرمينال تدعم بها مشروعك وتحقق مرابح قانونية. لأكثر تفاصيل اتصلوا بنا على 71 186 222. مع برومو سبورت ديما ربح. كان حاجتك باللي فيش دو بي لي ديكلاراسيون سي ان اس اس في سي دي وزيد معاهم لو سويفي دي كونجي من اليوم طلعهم من وين ما كنت على pay-tunisia.com. وكان تحب تخرج فاتوراتك وتعمل سويفي متاع ستوك من اي بلاصه انت فيها ادخل على facture-tunisia.com. تصور بنكتك معاك في التليفون في كل وقت وتعطيك اكسي للي سيرفيس متاعها الكل وين ما كنت. البي ان تقدم للحرفاء متاعها لابليكاسيون موبيل بي ان ام بانكينج، لابليكاسيون اللي تربحك برشا وقت وتخليك تتصرف في الكونت بانكير متاعك بتليفونك وين ما كنت وفي اي وقت. تنجم تقوم باي عمليه بنكيه، تتفقد حسابك البنكي، تعمل فيغمون ولا تبعث ماندا عن طريق سيرفيس ماندا كاش، تطلب الشيكي ولا الكارت بانكير، تشارجي لي كارت بريبيي، تتحصل على الغيب والليبان بكل سهوله وتمكنك زاده باش تتبع القروض متاعك. تنجم تيليشارجي لابليكاسيون بي ان ام بانكينج على جوجل بلاي ولا الاب ستور. بي ان بانك يور ديجيتال بانك. من الاثنين للجمعة ابدأوا نهاركم مع راف ماغ مع رفيق بوشناق على EFM أحلى راديو. الكونسي مكمل في الراف ماغ. وما يقلق في تونس أنه قوتنا كان في التنظيم والكل يتحدث والكل يعطي دروس اللي يفهم واللي ما يفهمش، ولكن وقت اللي نشوفوا شعب كامل يحكي على الفساد والكلنا نمارسوا فيه بأبسط الممارسات لأكبرها، شعب كامل يحكي على قلة الوعي والكلنا قلة الوعي في الشارع. اليوم وقت اللي إعلامي يحكي الشعب كل زاد اللي يعطيو في الدروس، اللي يعطيو في الدروس لا الشعب الزويل على روحهم هذاك، اما اللي يعطيو في الدروس في الميكروويف. وقت اللي اليوم واحد يحكي على الخطوره والكورونا ووقفوا الدنيا وكذا والاقتصاد والتباعد ويهديكم وكذا والبافات صحيح، وفجاه يتم رصده. والله نشكر برشا مستمع بعث لي تصويره على الواتساب قال لي هذا الكرونيكور معك يا رفيق، هذا الكرونيكور هنا نشوفوا في التصويره نتاع السيد الكرونيكور ذات يوم نهار الاحد. شوفوا واحده باتيسري عملنا لها اشهار مش مشكله معناها نجموا يكبرونا شويه. السيد متعدي كان يقضي تخلى معاه باش نعطيكم بعد شويه شكمنده ولم يكن حاملا للبافيت، ما لبسش البافيت، تخلى حكى قضى من الباتيسري وخرج وبلاش بافيت. والله نحكي سيريو اليوم هالكرونيكور ينظر على الناس نجم يدخل الباتيسري بلاش بافيت يا برنس. هذا وقت اللي يقول لك العدد ارتفع ايش و30 وش يقول لك اي شوي والله كي نعمل شنو اللي شويه احنا بدينا بصفر واعلنا الانتصار قلنا صفر بعد صفر. سي مراد قاعد ماشي في المنهج نتاع كل وزراء يبداو ينظروا علينا لا يلبسوا لا بافيت لحد شيء. هو بلاش بافيت ساعه انا نحب اللوم على الباتيسريه هذيك مش نذكر اسامي تحفظ على الاسامي تحفظ على الاسم يا حاج ما تقولش احنا قلنا ما نقولوش اسمه الكرونيكور ما هو اسحب الاسم. شكون الصحافي مثال اولا الباتيسري زاد هي بيدها مشاركه في الجريمه. هو يا ودي مش بافيت برك انتم غزرتوا البافيت وكانوا يتحدى في الشعب التونسي يعني نلبس شورت انا في طنبك الشتاء تو كلام هو هذا تو لا لازم تكون مثال يحتذى به. عبد القادر الركباوي في زمانه باك الشورت والوهره والدنيا. برهان هل من تعليق بربي بلا تفادليك انا المني الامر معنا ننظروا على العباد ونوعيوا فيهم وساعات نعدوا لهم في شحنه معناها سلبيه باش نخوفوهم باش ما فماش ما نقضيو على هالوباء. والسيد العشرة نتاع الصباح داخل الباتيسري بلاش بافيت رفيق ما تشوفهاش وما تخش لامور الزماله لا شيء اعطي حق الناس في الكلام برهان فماش زماله فما مصداقيه في الحكايه ما تشوفهاش بالبساطه هذه. رجع لي صوره بربي يا فريق الديجيتال ولا بالشورت كل شيء مقصود الالوان مقصوده اللون الاسود يحب يهبط لنا غمه في البلاد. كي تقرا تجربه الاستعمار الفرنساوي في شمال افريقيا في الجزائر وفي تونس كيفاه حسبوها بالضبط كيفاه قصه انه نقولوا حاجه ونمارسوا حاجه اخرى. خي الاستعمار جاء البلاد على اساس انه باش يمدنها باش يطورها باش يردها في مصاف الدول كذا المتحضره. نفس الشيء الفارق هذايا راهو هذه سياسات الاستعمار سياسات استعماريه. وهاك تشوفوا وين ماشي يا اخو في الحلو اغزر المحل هذاك مكتوب عليه بالعربيه لا اقرأوا وحدكم بالعربية هذه يعني الرسائل والازدواجية بين اللون الأسود بين الشورت هي ونصف الحقيقة صحيح ما يعملش حقيقة كاملة شورت مش فوق الركبة يا برهان تمرد على القواعد نتاعنا يعني كل شيء واضح. رفيق بدأ نحب إن شاء الله الهيكات تنظر في الموضوع هذا وتشطب له الاسم نتاعو. مش مدخل الهيكات ما تنجم تشطب لك اسمك الهيكات وزير الصحة يشطب ولا وزير الصحة أنتو كامل إعلام. أما أنا السؤال يا راف
في الصوره خارج من الباتيسري هازز في يده شنية. انا والله عندي تفاصيلكم. 9:30 تاع الصباح تخلى مع السيد سمعوا قالوا 2 سيتروناد و2 كرواسون زوز، مع العلم انه مراد يقطن لوحده. فمن موجود؟ لحظه فمن الموجود وامه تسكن وحدها يا راف معناتها ان شاء الله واتصلنا بامه ما كانتش بحذا هنا. دونك ان شاء الله بريغاد ستوب يسمعوا فينا وان شاء الله يقوموا بالاعمال نتاعهم. زياد نعاود ناكد 2 سيتروناد و2 كرواسون، واتصلنا بالعائله الكل، عائله كامله ما كانتش بحذا مراد. معناتها ان شاء الله ستوب تقوم بالمهام نتاعها، وان شاء الله علاش لا معناتها البحث يجيب اكبر من ستوب يا زياد فيقلي. نفس الظروف اللي تشد فيها المنصف قرطاس الخبير بتاع الامم المتحده اللي تم اتهامه بالجوسه وقتها، واللي صارت مشكله بيننا وبين السلطات الالمانيه عليه. نفس الظروف بالضبط كيما هكا، في شورت خارج من نفس المحل شادد نفس الكميه اللي هي زوز سيترونات وزوز كذا، وبعد اكتشف الالات بتاع تجسس وحكايات كذا. اعطي الكلمه سي القرطاس توا بتاعنا. لا لا لا، ما اللي عمله ما يخليش عنده حق. مش نبكي يا راف، مش نبكي انا باش نبكي على البرنامج. نتكلم كملت. انا مصدومه في مراد، خاطر مراد بالنسبه لي انا علاقتي معاه معناها في الرفمك قريبه برشا، ديما ينصحني يقول لي ما تعمل ما تعملش. مصدومه فيك يا مراد، تقول لي ما تمشيش للبلايص العموميه من غير ماسك، تقول لي ما تقومش الصباح بكري لف على روحك، انت ماكش لف على روحك سويقاتك هكاكا في البرد. معناها نهار لحد ذا يا رفيق، يعني نهار لحد الدنيا بارده نتفكرها خارج هكاكا الهواء يضرب فيك وبعد قلنا هاك مرضت. يعني مش اي حد راهو ياخذ الميكرو يبدا ينصح في العباد، لازمك تطبق على خاطر التوانسه عيون لا تنام. انا عيون لا تنام بالنسبه لي خيبه امل كبيره وما قلقني، يعني ما نجمش نعطي اكثر تفاصيل على الحقيقه لاني ما عرفتهاش. اكتفي بطرح السؤال بكل براءه. الحراره موان 3 لابس شورت وماريو الخلع، شنو هي شارب؟ اكيد موان 3 انا لحد الصباح موان 3 والله ما نجمش يكون شارب قهوه الصباح. صحيت ربي شو البانغوان فوق الواحد ورغم هذا لابس شورت. هذا صديقنا مراد زغيدي، حق الرد مكفول في الساعه الثانيه. مراد نمشيو تسويت الخبير خبير زين ننهيو به ساعتنا الاولى من راف ماج مصرف الزيتونه، ننهيو معاه الكونساي خبير يخلينا ان شاء الله نقولوا فما مستقبل خير وغدوه خير ويكون قريب لتونس. نسمعوا الاخبار ونرجعوا للبلاتو. في كل شبر من الكرة الأرضية فما ناس متفائلين ويخدموا بضمير، حالين يديهم للدنيا ويزرعوا في الخير. غايتهم مش كان الأرباح المادية، أما يحبوا يقدموا خدمات تنفع الإنسانية. وصحيح تونس بلادنا صغيرة، أما فيها برشا ناس عندهم قيم وعليهم القيمة. ما خيرش من أنك تبدأ نهارك بخبير زين يعطيك طاقة إيجابية ويحلك بيبان الأمل في كل ثنية. أبدأ صباحك بخبير زين. فهمت تونس ومصر انهم يعملوا لجنه عليا مشتركه تونسيه مصريه، واللي باش تكون تتويج الاعمال اللجان القطاعيه المختصه اللي صايره توا ما بين الزوز بلدان. الزوز اطراف هذوما تفاهموا زاد على تدشين خط بحري ما بين مصر وتونس باش يكون قاطره لتعزيز العلاقات التجاريه والاستثماريه بين الزوز بلدان، ومش كان هكا زاد باش توصل السلع للاسواق الافريقيه. الخط البحري هذا باش ينضاف لدخول تونس لزليكاف وزاد للكوميسا، وهي منطقه تبادل حر تضم في عضويتها 21 دوله منهم تونس ومصر. ولهنا نحكيو على سوق فيه 586 مليون نسمة، ويوصل الناتج الإجمالي متاعه حتى الأكثر من 800 ألف مليون دولار. وقيمة صادرات التكتل الاقتصادي هذايا مقدرة ب 112 مليون دولار، والواردات متاعه توصل حتى ل 211 ألف مليون دولار. وتونس هي الدولة الأولى في الكوميسا من حيث الواردات البينية بحجم 1661 مليون دولار. لهنا حكينا على برشا أرقام، أما الاستنتاج اللي نخرجوا به إنه المارشي هذايا مارشي كبير برشا، وتونس نجم تكون عنصر فعال فيه وتخرج منه برشا ربح. والاتفاق هذايا بين تونس ومصر مش باش ياثر كان على اللي حكينا عليه، اما باش ياثر زاد على المجال السياحي ويخلينا نجموا نستقطبوا سياح اسيويين باش يزوروا الزوز بلدان. كنتوا تسمعوا في خبير زين مع مصرف الزيتونه. مصرف الزيتونه قيم تجمعنا. كان بودي نسمع راي مراد، ولكن بطلب من الجمهور وبخيبة الأمل الكبيرة اللي صارت طالبوا أنه مراد حتى مع عبد الحميد تو اتصل جماعة قال لك سورتو با يعلق على الأخبار بتاع مصر في الزيتونة، وطلبوا منك أنت برهان أنك تعلق على اللي كنا نحكيو فيه خط بحري بين تونس ومصر بوادر حلوة. برهان هذا يزيد يأكد أنه راهو الاقتصاد هو كل شيء، رغم كل ما نحكيه فيه على السياسة والعلاقات والدنيا والاختلافات بين الأنظمة والاختلافات بين السياسية بين البلدان،
لكن راهو هاك تشوف اوروبا توحدت رغم اختلاف انظمتها. بزنس از بزنس، حاجه خارقه العاده اليوم. والمشكله انه قد ما يقول الواحد هذه حاجه ايجابيه جدا، قد ما يتذكر ان اليوم يعني حتى 2021 باش نذكروا باش نعملوا خط بحري لنقل البضائع لدعم التجاره البينيه بين تونس ومصر. مصر اللي بالنسبه لنا السوق راهي كبيره برشا، نتاع 100 مليون ساكن، 100 مليون مستهلك. بالنسبه لنا التصدير اللي نخموا فيه لافريقيا ونخموا فيه البرشا بلايص على اهميتها، مصر هاو بجنبك. العوامل المشتركه كثيره، العلاقات التاريخية التجارية، وهو ناصر يعرف مدينة صفاقس وعلاقاتها التجارية التاريخية مع مصر. تجار بتاع الموبيليا، تجار بتاع اللي كانت توصل تتعمل الموبيليا في صفاقس توصل حتى لمصر، والتبادل هذا اللي كان يتم رغم الظروف البدائية بتاع بداية القرن العشرين ونهاية القرن 19. فما بالك بتوا هذه خطوة إيجابية جدا، على الأقل يلزم يتم دعمها. وكما قلنا يعني نسمع حاجات إيجابية، حتى مخر تقعد حاجة إيجابية. نحكيو على خبيزين سمعناها عندنا لحظات مع مصرف الزيتونة، وبيه ننهيو الكونسي. ان شاء الله غدوة خير، وان شاء الله كل الارقام الباهية والحاجات الباهية، وربي يبقي الستر على تونس. نعود بعد الاخبار في ساعة ثانية من رف معك حتى ل 9:30 مكملين، ما تبعدوش. IFM ميتيو. صباح الخير، نهاركم زين على IFM أحلى غاديو. اليوم 12 جانفي رجعنا للتقلبات والأجواء الشتوية. أمطار رعدية متوسطة وضعيفة من الصبحية في مناطق الشمال الغربي وبعض الجهات الجنوب الشرقي. كيف زادة تتميزوا الصبحية بالضباب في توزر وقبلي، دونك نوصيكم تردوا بالكم خاطر الرؤية تكون مش واضحة. في العشية باش تتواصل الأجواء الممطرة في الشمال وجهة الساحل، وتكون الأجواء مسحبة في باقي المناطق. وأهم ما يميز طقس اليوم هو الريح اللي باش تكون قوية جمعة كاملة على البلاد الكل، وسرعتها تنجم توصل ل 70 كيلومتر في الساعة على السواحل، وباش تكون أخف شوية في المناطق الداخلية تبقى في حدود 40 كيلومتر في الساعة. درجات الحرارة في انخفاض، أعلاها بين 11 و 15 درجة في الشمال والوسط، وبين 14 و 18 درجة في الجنوب. نعملوا مع بعضنا تحويسة نشوفوا الأجواء في بعض المناطق. نبدأ بتونس وين تسمعونا على 100.6. نقاوس ميم سحبة من الصبحية مع أمطار متوسطة وسط النهار. الريح قوية سرعتها توصل 60 كيلومتر في الساعة في هبات، والحرارة بين 11 و 13 درجة. من تونس نمشي ونطلوا على قبلي وين نقاوس ماء صافية نهار كامل. النسمة خفيفة سرعتها في حدود 10 كيلومتر في الساعة، والحرارة بين 9 و 18 درجة. أنا نرجعكم ساعة جاية بحوال الطقس، وانتم خليكم معنا. مازلنا مكملين مع رفيق بوشناق وتوت ليكيب في الرفمة وتوت سويت وقايد الأخبار. IFM توا 8 و4 دقائق في تونس، 8 و4 دقائق في باغن. أخبار 3 جانفي مع سلمى هلال. مرحبا. في لقاء ممثل منظمة الصحة العالمية في تونس، رئيس الجمهورية يأكد أن الحلول المتعلقة بالتلقيح يلزم تخضع لاعتبارات علمية أكهو على ضرورة التوزيع العادل لها على كل الدول بقطع النظر على إمكانياتها الاقتصادية والمالية، باعتبار أن الصحة حق من حقوق الإنسان وين ما كان. من جهة ممثل المنظمة أكد على استعداد منظمة الصحة العالمية لمزيد التنسيق والتعاون مع السلطات التونسية للإسراع بتوفير التلقيح لتونس في أقرب الأجال. Je lui ai fait part du travail que nous faisons avec le ministère de la Santé pour assurer que le pays soit prêt à pouvoir accéder à des vaccins. C'est un problème compliqué au plan logistique, au plan de l'organisation, et donc il faut que le pays soit préparé. Et on a parlé dans le détail d'une initiative menée par l'OMS et l'Initiative mondiale sur les vaccins pour assurer que l'ensemble des pays du monde, y compris bien sûr la Tunisie, puissent avoir accès d'ici la fin de l'année 2021 aux 20% de la population les plus en besoin d'un vaccin, que c'est un processus qui est un défi, c'est compliqué, mais qu'on s'engageait très fortement à appuyer la Tunisie dans ce sens. والناطقة باسم وزارة الصحة نساف بن عليا تقول إنه العمل متواصل على إضافة أسرة إنعاش في المناطق اللي فيها أكثر ضغط على السبيطارات، ما يلزم التحكم في انتشار الوباء باش ما يصيرش انهيار في المنظومة الصحية. وهذا وقت حضورها البارح في برنامج 90 دقيقة على IFM.
فما عمل متواصل على إضافة أسرة كسوا في صفاقس في المستشفى الجديد في صفاقس وإلا في المنزل، والعمل هذا متواصل. وضعوا فيه أسرة زاد إنعاش وقاعدين يشتغلوا عليهم. المناطق الكبيرة اللي هي فيها ضغط أكثر من بعض المناطق، لكن راهو التسارع متاع الفيروس هذايا إذا كان يتواصل بالنسق هذايا يجم يزيد يسبب لنا في ضغط كبير على المستشفيات. هذاك علاش احنا نأكدوا على ضرورة اتباع الإجراءات الوقائية، خاطر هي من شأنها باش تعمل لنا أكل فخناج اللي احنا نلوجوا عليه باش يتقلص عدد الحالات وما يصيرلناش انهيار للمنظومة الصحية. النائبة سامية عبو تأكد بعد لقائها برئيس الجمهورية قيس سعيد البارح أنه اللقاء تناول موضوع التحوير الوزاري المرتقب، وين أكد لها الرئيس أنه المشاورات ما يلزمش تقتصر على أطراف معينة، وأكد لها زاد عدم علمه بالتحوير هذا. النقطة الثانية تم دعوتي على أساسها هي اعتبارا لصفتي كعضوة في مكتب المجلس مكلفة بالعلاقة مع رئاسة الجمهورية. تم دعوتي على هذا الأساس وتم إعلامي أنه لو التحوير اللي قاعد يصير اللي هو ما علموش به ولو ما قاعش التشاور عليه. بقية أخبارنا في عناوين: تسجيل 69 وفاة و3074 إصابة جديدة بفيروس كورونا البارح. أمين عام اتحاد الشغل نور الدين طبوبي يدعو الحكومة لاتخاذ قرار عاجل لكسر حلقات العدوى بفيروس كورونا، ويوصف الوضع الصحي العام بالاختير والاختير برشا. الاستماع البارح الرئيس الحكومة السابق الياس الفخفاخ من طرف قاضي التحقيق في القطب القضائي المالي، وإبقاءه في حالة سراح في ملف شبه تضارب المصالح. عائلات شهداء وجرحى الثورة يقوموا برفع قضية ضد رئيس كتلة الحزب الدستوري الحر عبير موسي على خلفية تصريحاتها اللي تنكر فيها وجود الثورة وتعتبرها مؤامرة وانقلاب. وغلق المنطقة الصناعية فسخيرة في صفاقس مرة أخرى من طرف شباب المنطقة العاطلين على العمل على خلفية تأخر الاستجابة لمطالبهم في التشغيل. موعدنا يتجدد 8:30 وتنجموا تتابعوا برامجنا وأخبارنا على EFM TV على اليوتيوب. EFM اليوم الثلاثة 9:30 تجيكم وجيهة الجندوبي في المدام وجيهة، ساعتين ونص فيهم برشا ضحك وبرشا دمار حتى النص النهار. زينب تحكي لنا أصل الحكاية والتفاؤل والأمل مع مدام ليلي، وآخر أخبار الميديا في تونس والعالم مع شيهين. هذا الكل وأكثر مع المدام وجيهة. ما في ساعتين محمد السياري يحكي لنا على القضايا اللي هزت الرأي العام في تونس والعالم. الشرطة تلقات بلاغ يقول أن المنتج السينمائي ورجل الأعمال أنري كايل اقتل في داره، وبالطبيعة وقت اللي يجي بلاغ من بلاصة كما بلاغ البوليسية يجيو يجريو فتنورات، عكس البلاغات اللي تجيهم من الأحياء الشعبية والفقيرة. مع 5 متاع العشية البوليس اللي كان موجود في الاستقبال تجهر يشوف في مرأة قدامه طويلة سرولة كاملة الزين وجاية مصرار، عينين خضر يغرقوا بالانسي حارق وشعر أصفر مسبسب رابط على كتاف. شنو هي القنبلة؟ البوليس فرك عينيه مرتين باش يصفي في ناراته ويراها مليح. تفضل يا لله تفضل، فاش نجمو نعاونوك؟ نهج التريبيونال. EFM أحلى راديو. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. يا ناس الميعاد هات الليلة يا ناس الميعاد. مشغول عليك مشغول مقدرش اغيب عنك،
يا ريت عذابي طول وافضل قريب منك، مشغول عليك مشغول مقدرش اغيب عنك. يا ريت عذابي طول وافضل قريب منك. عليك مشغول. لا عشقت بعدك ولا قبلك ولا قلت لك اني بهواك. لا عشقت بعدك ولا قبلك ولا قلت لك اني بهواك. لا عشقت بعدك ولا قبلك ولا قلت لك اني بهواك. وكان عزايا اني بقابلك واكلمك واقعد وياك. وبعد ما شغلني جمالك راحت وخلصت ايامي. ضيعت املي بامالك وداويت ألامك بألامي. لا عشقت بعدك ولا قبلك ولا قلت لك إني بهواك. لا عشقت بعدك عراف هو رفيق الطريق يحط النقط على اللحاف. طويل ومعاه 2 متر لا نايم صنيا يا ساتر. ومعاه البرنس الكنز بثمار وفانات وماجر. زيد زياد وزياداته والتالون تاع سندريلا. ويبادر بدوي بنقشاته ويقولوا شادد جول الشله. الجود فايبز موجود غرياني نادرة سو كيوت. وزغيد يركح ويشوت راف ماج عليه في الصوت. علي الراف ماج علي الراف ماج علي الراف ماج علي الراف ماج. مرحبا رجعنا لكم في ساعتنا الثانية من راف ماج 9:30. الرحلة كاملة يواصل فيها القيادة البرنس مرزو بن سعيد. أوبرا العرب سندريلا وميمة العياري. خبير الرياضة دينوزوف الإعلام ناصر البدوي. يا معلم من الحوار التونسي ودز تختف وهشش بيش زياد المكي. جولدن بوي التاسعة ولا راف ماج لا يلبس البافيت مراد زغيدي. ولا منشط المتألق زميلنا وصديقنا المنفتح على الجميع برهان بسايس. الديمقراطي نحكي في بعد شوية تسويت. تسمعوا رامي حضر لنا في الرادار. غدا احنا الحمد لله يا ربي في تونس عندنا مجلس نواب منظم. يا خويا الدنيا والنظام كل شيء مقسم على النواب كل واحد وخدمته. لا مش خدمة الشعب. معناها فما اللي يعيط فما اللي يعارك فما اللي يضرب ما نعرفش انا. وعندك بار اكزومبل سيد الجزيري خدمته ياخذ الانذارات هكا يجي للمجلس ياخذ الانذارات ويروح بوان. انا ضربت 6 انذارات في عام. خذيت البطولة والكاس العالم خذيت فيها يعني حتى حد ما خذا انذار. فما ناس طلعت فوق الطواول وما خذاوش انذار. انا 6. الله لا وفخور. انا عندي بطولة والكاس العالم خذيت فيها. ماله خالد بدر سيادتك يا بابا ملك الانذارات. تقول له سلام يهبطك تاكل ياخذ انذار ما عنده حتى مزيه. لا واللي يعجبك يحكي عادي. قال لك هاو فما ناس طلعت فوق الطواول عادي. فوق الطواول شنو المشكله؟ كباري شنو يقصوا على الكباري؟ كان شيء كباري باش يكون ان شاء الله السنه طيبه للجنه. اما كمان انجز حلو. شنو اكثر واحد خذا انذارات تتقيد لك في تاريخ تونس كيما بار اكزومبل وسام حمام. خذا اكثر واحد ماركه اهداف واحسن لاعب في كاس العالم لكره
اليد 2005. وقتاش تلعب كاس العالم نعاودوا مع بعضنا تراه 2005. فهمتني يا حمزه؟ الكوب دي موند تلعب 2005. معنا لاعب احسن لاعب في مونديال 2008 وهداف المونديال حسام حمام. حسام مرحبا بيك. الله على بنك المعلومات، الله على السكوبات. شكون قلت لي؟ حسام حمام. يا بابا حسام حمام. شوف الثقه. وفين كوب دي موند سامحني؟ 2008. اي والثقه يا بابا 2008. ملاوينك. اول حاجه باش نبداو واضحين، اسمه وسام حمام، عمره ما كان حسام حمام. ثاني حاجه باش نزيدوا نوضحوا الامور، ما فما حتى كوب دي موند نتاع كره يد تلعب عام 2008. يا خويا حبيت نعاونك انا، والله فركست قلت نشوف لك في كره القدم زاد ما لعبوش عام 2008. فما كاس عالم للشطرنج تلعب عام 2008. تحب تقيدها وسام حمام احسن هداف في كاس العالم للشطرنج 2008؟ هز يا خويا، مبروك برافو. انت جبت المعلومات دي منين؟ ايا خلينا من هذا وهات نحكيو على شادي العرفاوي اللي كي تقول شادلي تقول فرونسي، تقول اكسنت ايغو، تقول لا فان وي ان تي، هذوما الكل اي حاجه تابعه الفرونسي تقول شادلي العرفاوي. موهبه من عند ربي سبحانه. كانوا يسميوه هكا والله. فما واحد سمي روحه فيزا شنغيل. اي شنغيل هكاك مراكي في اللاك سيادتك بابا. هذه فيزا تهز لك دو شنغين اسمها بالان ان شنغين. اي اختارنا شادلي بحكايه شنغين هذه وحكينا على حاجه اخرى. تراه تفضل. كيما يربح كيما يخسر، احساس هو بيد الادريالين تاعو. ادريالين هكا. لا وقيله صب الالفابي نقص حرف انت من لا خاطر فما مشكله في الان واضحه ظاهر ما تنطقهاش يا بابا. ادرينالين اسمها هي شادلي بالان. والله جاب ربي معك سامي بنور في البلاتو يغطي وراك. لا مش يغطي وراك يصلح لك، لا يغطي عليك بالفكاهه. على الفكاهه. بعد التي والقهوه هو المشروب اللي فيه كافيين استهلاكا في العالم. مشروب الغازي؟ لا غازي البارح هذاك. الغازي ما عطيت حتى. لا هذه نكته باهيه. لا والله هذه نكته حلوه. مشروب غازي دونك لا غازي العيادي. ولي نكته تجيب الغاز هذه. ربي تصل يطلع مش غازي العيادي، يطلع غازي القروي. اضحكوا